مرحبا، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إحنا اليوم أجينا على الجبل شوي. عنا هون في المحافظة في منطقة كثير حلوة، فبما إنهم سمحوا لنا نتحرك داخل المحافظة قلنا خلينا نيجي ناخذ أكسجين نقي. بصراحة منطقة كثير حلوة، دايما كنا نيجي عليها. مناطق حلوة كثير زي ما انتم شايفين. حتى هون شايفين المي كتير، يعني صراحة اشي بجنن. الصوت بريح كتير كتير. بحب اجي على هاي المنطقة، انها منطقة شوية نائية بس كتير صراحة بحبها ورائعة، رائعة جدا. زي ما انتم شايفين هاي المنطقة كلها مناطق حلوة. هاي بعيدة عن البيت عندي تقريبا 20 دقيقة يعني. زي ما انتم شايفين مناطق كثير حلوة كثير راقية. هاي المناطق يعني اليوم أشتت كثير، صار لي يومين بتشتي وحتى برد والله. أنا نيجي يعني نعمل ديسكونكشن شوي. صراحة صوت المي كثير كثير بريح، رائع. بس تيجي هيك تعمل شوية مديتيشن، تأمل هون، بتريح أعصابك كتير كتير كتير.